السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. صباح الخير، صباح البركة، صباح السعادة. ربنا يجعل ايامكم كلها خير وبركة وسعادة، اللهم امين يا رب العالمين. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله، حاجة كده جميلة، حاجة كده زي العسل. قبل ما ندخل في الفيديو، لايك وشير للفيديو. بتقول لكم لارينا اهي، لايك وشير للفيديو. ربنا يبارك لي في عمركم يا رب، احسن اخوات في الدنيا كلها. شكرا لكم وشكرا لتعليقاتكم الجميلة. ما شاء الله، دي كيكة برتقان، حاجة كده زي العسل وريحتها زي الفل وطعمها وشكلها حاجة ما شاء الله. هي بتتكلم عن نفسها، مش محتاجة. ما شاء الله زي الفل. لايك حلو كده عشان خاطر لارونا. ربنا يبارك لي في عمركم، احسن اخوات في الدنيا كلها. متحرمش منكم ابدا ابدا ولا من كلامكم الجميل. ربنا يبارك لي في عمركم يا رب. شايفين ما شاء الله القعر بتاع الكيكة واللون بتاعها، حاجة مش عايزة كلام. بصراحة مش عايزة كلام، حاجة زي الفل. لونها من فوق ولونها من تحت. يلا نشوف المقادير بتاعتنا عبارة عن ايه ونتوكل على الله. زي ما انتم شايفين كده معايا في الطبق بتاعي ده، كوبايتين من الدقيق، عليهم معلقتين كبار من النشا، عليهم باكو محسن او باكو بودر. زي ما انت حابة تحطي اي حاجة كلها ماشي، بس انا بستخدم البودر المحسن قصدي. وبنخل الدقيق اكتر من مرة. انا كنت نخلة الدقيق قبل ما احط عليه النشا، وكمان زي ما انتم شايفين بنخله تاني كده، بيديكي نتيجة زي الفل. ان شاء الله تجربيها وتجربي النتيجة ديت، هتعجبك بأمر الله. كده معايا اللهم صل على النبي، كوبايتين الدقيق بنفس الكوباية اللي انا معايرة بيها الزيت والسكر ده. معايرة بيها الدقيق وعليهم المعلقتين النشا وعليهم باكل محسن، وهركنهم على جنب. اللهم صل على النبي. وخدت كده بشر البرتقان اللي انتوا شايفينه ده، خدت البشر بتاعه وهقشر البرتقان بتاعنا. هنعمل كوباية عصير برتقان بنفس الكوباية اللي احنا معايرين بيها الحاجات دي. هعاير بيها كوباية العصير البرتقان. هقشر البرتقان بتاعي كويس كده زي ما انتم شايفين، وهضربه في الخلاط بدون مية بدون اي حاجة. هحط بس البرتقان، هو مش محتاج مية ولا حاجة، بيمشي في الخلاط على طول، لان انا ما عنديش عصارة. هعمله في الخلاط. وهعاير كوباية بالكوباية اللي انا معايرة بيها الحاجات دي. كده تمام زي الفل زي الفل. طبعا احنا في موسم البرتقان، وما ينفعش كيكة البرتقان بصراحة ريحتها بتبقى قلب الشقة. والشارح كمان ريحتها ما شاء الله عليها زي الفل. يعني انا كان في ناس عندنا بتشتغل يعني وكده، فكانوا بيقولوا منتح في حد عامل بسكوت من ريحة الكيكة قلب الشارع. زي ما بقول لكم كده، معايا هنا كوبايتين من الدقيق بنفس الكوباية ديت اللي هي بيها السكر، وعليها معلقتين كبيرة. هنعيد المكونات تاني مع بعض اهو. كوبايتين كبار بنفس الكوباية اللي متعاير بيها السكر، عليهم معلقتين كبيرة من النشا، عليهم كيس كيك شيف او كيس بودر اي حاجة، بس طبعا الافضل انا بفضله اللي هو الكيك شيف. اللهم صل على النبي. وهفضي بقى المكونات بتاعتي كلها كده. يبقى المكونات بتاعتنا عبارة عن كوبايتين دقيق، كوباية سكر، نص كوباية زيت، معلقتين نشا، كوباية عصير برتقان، 3 بيضات، ورقتين فانيليا، باكو محسن. وهسيب لكم المكونات في صندوق الوصف ان شاء الله. ومعايا بشر البرتقال. فضيت زي ما انتم شايفين كده كوباية عصير البرتقال ونص كوباية زيت وكوباية العصير وكوباية السكر. هنزل بقى بالبيض بتاعنا كده. البيض ده طبعا عشان انا واثقة منه بكسره يعني على المكونات بتاعته على طول، لكن لو انت مش واثقة من البيض وشارياه من مكان تاني، فانت بتفضي بيضة بيضة في طبق كده بتكسريها. وبعد كده لو بقت كويسة بتحطيها عشان ما تبوظيش المكونات بتاعتك. طبعا كل حاجة غالية. حطيت عليه ورقتين من الفانيليا، ولو ما عندكيش فانيليا عندك فانيليا سايلة، بتحطي معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة. ومعايا هنا 3 معالق من الخل. الخل بيديها نتيجة جميلة. أنا كنت طبعا حاطة الحاجات كلها في الطبق ده قبل كده، على أساس إن كان النور قاطع، ولما النور جه فضيتها في كوز الخلاط وضربتها في الخلاط، وبعد كده فضيتها في الطبق تاني. أنا كنت فضيتها في المكونات كلها على بعضها في الطبق ده على أساس إن أنا هعملها بالمضرب اليدوي، لأن الكهرباء كانت قطعة.
ولما الكهرباء جت فضيتها في كوز الخلاط وضربتها، وزي ما انتم شايفين ما شاء الله عليها زي الفل اهيت. هنزل بالدقيق بتاعي بقى شوية شوية. هنرجع نعيد المكونات من تاني. المكونات عبارة عن كوبايتين من الدقيق، معلقتين كبيرة من النشا، باكو محسن كيك، ذرة من الملح، وبضربهم مع بعض كده وبنخلهم كويس مع بعض وبركنهم على جنب. بيجي المكونات السائلة عبارة عن 3 بيضات، كوباية سكر، كوباية عصير برتقان، نص كوباية زيت، و3 معالق من الخل، ومعلقة صغيرة من الفانيليا أو باكوين من الفانيليا. زي ما انتم شايفين كده الدقيق بتاعي نزلت بيه على 3 مرات اهوت. هقلب كده بالراحة علشان الطبق بتاعي صغير شوية، بالراحة كده، وهقلب المكونات كلها لحد اما اتأكد ان مفيش دقيق معايا في الكيكة بتاعتي. هجيب الاسباتيولا كده وهلم اللي على الجنب ده علشان كل الدقيق ده يختفي تماما تماما، مش عايزة فيها اي دقيق تاني. اللهم صل على النبي. كده ايه زي ما انتم شايفين معانا وصلنا لحد هنا. ربنا يبارك له في عمركم يا رب، احسن اخوات في الدنيا كلها. متحرمش منكم ابدا ابدا ولا من تعليقاتكم الجميلة، دايما منورين ومشرفين، بصراحة ببقى سعيدة جدا جدا لما بقرا التعليقات بتاعتكم. كده تمام معانا الكيكة زي الفل اهيت، والقوام بتاعها زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. ان شاء الله تجربيها بالمكونات ديت هتطلع معاكي مظبوطة، وهتطلع معاكي زي الفل، حاجة زي العسل، حاجة كده ناجحة 100%. معايا صينية هنا، هدهنها شوية من الزيت، بس تدهنها كويس بالزيت علشان خاطر ما تلزقش منك. بالفرشة كده، ما عندكيش فرشة عادي بمنديل ورق، وبتدهنيها كويس بالزيت علشان تبقى مغلفة كلها. وبعد كده بقى ما تأكدي ان انت دهنتها كويس، هترشي رشة بس صغيرة كده من الدقيق. شايفين كده ما بخليش اي مكان الا لما بتأكد ان الزيت مدهون، المكان مدهون بالزيت. هجيب بقى رشة كده صغيرة من الدقيق وهبطن الصينية بتاعتي. شايفين زي ما انتم شايفين بالطريقة ديت، علشان ديت تطلع معاكي الكيكة مش لازقة ولا اي حاجة. وان شاء الله تجربيها، ان شاء الله النتيجة هتعجبك بأمر الله. وبالمقادير ديت مقادير مظبوطة ومقادير زي الفل. هاخد معايا كده الخليط بتاعي اهوت، تفضيه في الصينية بتاعتي. ما شاء الله شايفين بسم الله ما شاء الله نازلة سمك الكيكة عامل ازاي، ولونها بصراحة حاجة زي الفل. شايفين اللون بتاع الكيكة ما شاء الله عليها. بلم كده ما بخليش اي حاجة في الطبق بتاعي، وبلمه كده وبنزله كله في الصينية. طبعا ده كله قبل ما بعمل اي حاجة من دي، كل ده بيكون الفرن بتاعي والع، فرن البوتاجاز بيكون والع. يعني قبل ما بعمل اي حاجة ولا بنخل دي ولا اي حاجة، بيكون الفرن والع عندي على نار عالية. وقبل ما بدخل الصينية بوطي الفرن على نار متوسطة. لو انت عندك درجة الحرارة بتخليه على 180 لمدة نص ساعة، 40 دقيقة، بتطلع معاكي النتيجة زي العسل. ما تفتحيش عليها قبل نص ساعة، قبل نص ساعة بالظبط ما تفتحيش على الكيكة بتاعتك. بتختبريها بقى بأي حاجة، بخلة، بأي حاجة عندك، سكينة، وبتشوفيها. لو طلعت معاك نظيفة بتبقى كده تمام، الكيكة بتاعتك زي الفل. وإن شاء الله هتطلع معاك نظيفة من أول مرة زي الفل كده زي ما انتم شايفين بالطريقة دي. بصراحة جميلة وريحتها جميلة. ما تنسوش لايك بقى عشان خاطر لارين. ربنا يبارك في عمركم يا رب. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، وتكون الكيكة بتاعتنا عجبتكم، وإن شاء الله تكون المقادير بتاعتها مظبوطة. ربنا يبارك في عمركم يا رب، أحسن إخوات في الدنيا كلها. بصراحة هي ما قعدتش يعني هي لسه يدوب سخنة كده دافية، ما قعدتش. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك في الحبايب يا رب، ويجعلها دايما عمرانة بيهم وبيكم. ربنا يبارك في عمركم. يعني أنا كنت شايفين بسم الله ما شاء الله بدل يعني اللي هنا جنبي من ناحيادي واللي جنبي من ناحيادي، وبصراحة ما قعدتش. شايفين الجمال والحلاوة ديت.
لونها من فوق ولونها من تحت، ولونها شايفين هشة وجميلة وزي الفل. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير الفيديو. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في رعاية الله.